فاتح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد سيد العالمين، إمام المحبوبين، سيد الحامدين الشاكرين، سيد الدنيا والدين، وآله وأصحابه الدر الميامين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته وابنه الكريم الغوث الأعظم عبد القادر الجيلاني وحزبه، وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا طبيبي يا مرادي يا مطلبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله، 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 لا
إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا
إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا لا نعبد إلا إياه أزلي أبدي دهري ديمومي قادر مقتدر عز جارك وتبارك اسمك وجل ثناؤك وعظيم سلطانك لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد حبيب الله محمد نبي الله خير خلق الله وزينة عرش الله عروس مملكة الله إمام حضرة الله مكي مدني عربي حجازي يبتغي هاشمي نور الله حبيبي طبيبي مرادي مطلبي يا رسول الله مدد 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 من غير عدد يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله نحن مستجيرون بك يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك يا نور الله عطر اللهم روضة الشريف بألف شديد صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أحرق القلوب بعشق لقاء جمال حبيبك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليك وسلم وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما عندك من العدد في كل لحظة ولمحة من الأزل إلى الأبد وآله قدر حسنه وجماله وكماله وجوده ونواله وجائه وجلاله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تعدي بها أن حقه العظيم الله حي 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 الله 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 الله